السلام عليكم، كيفكم؟ إن شاء الله كويسين، إن شاء الله تكونوا طيبين مع الحرب دي. والله داير أتكلم، ولو اتكلمنا ذاته ما في نتيجة، ولو ما اتكلمنا ذاته برضو ما في نتيجة. يعني أنا والله بصراحة كده يعني أنا ما عارفة أقول لكم شنو، لكن يعني إحنا قاعدين لسه في الخرطوم، لسه ما مشينا الولايات، لسه قاعدين، لكن نحن أساسا قاعدين وخايفين. يعني أول شيء إحنا لما نمشي الشارع هناك بنلقى الدعامة يقولوا لنا ماشيين وين، جايين من وين، جرجرت انت استخبارات انت شنو، يلطشوك يدوك كفن يرموك هناك في البوكسي ما يجيبوا خبرك تاني. ده خلينا ما مشكلة. الشغلة بقت طيران ده بقى ببلنا بلع عجيب مرة واحد. انتوا دايرين تشاكلوا امشوا تشاكلوا بعيد مننا، ما تشاكلوا لينا في الخرطوم. يعني هسي احنا اول امبارح جاتنا هنا غزيفة رموا لنا براميل. يعني البراميل دي انا ذات اول مرة اعرف ذاته في الحرب في حاجة اسمها براميل. انتوا عارفين الكلام ده؟ انا بعرف الدانا ولا شنو اللي قاعد يقولوها دي. الشغلة بقت براميل. ما اشتغلنا بالموضوع كتير. البرميل ده قام قالوا في دعامة هنا وما اعرف شنو شنو. البرميل ده لما جا وقع في حي عادي، مواطنين عاديين. يعني احنا ناس الحمد لله مواطنين قاعدين في بيوتنا. قتل لنا نساوين، قتل ام صاحبتي، قتل اطفال ابرياء، قتل 3 اخوان من ام واحدة من اب واحد. يعني شفت منظر اقسم بالله العلي العظيم قلبك ده يتقطع. شفته تخاف عديل، يعني تتمنى ان انت تموت ما تشوف المنظر اللي انت شايفه ده. والله يا جماعة نحن ديل نحن المواطنين ديل ما عندنا ذنب. انت يا حميدتي عندك مشكلة مع برهان، الشاكل هناك. انا اول مرة ذاتي في حياتي القى شفت يعني مشكلة بحرب في المدن. حرب في المدن دي ما حصلت عادي، يعني احنا جينا فيها الاوائل، مواطنين نموت ومواطنين. انتوا عارفين لما ترموا الدانة دي، ها والله لو في دعامي ذاته شفت الدانة دي لو وقعت في الزول ده بقوم بتلفط بيمشي، لكن مواطن بموت. يعني احنا ليه هم اللي قاعدين نموت، لكن ما بزول قاعد يموت. شفتوا يعني، شفتوا احنا اول شيء فترنا، اول حاجة والله فترنا عديل، قلنا الرب.